سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر أشهد لا إله إلا الله أشهد لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله علي أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله علي الجلال عليه الصلاة والسلام حي على الصلاة حي اللهم صل على محمد وعلى محمد رحمة والحسين لعنة برية إليك منا أهل بيت شمن الله نتبات